أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا بالله وإن ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون मेरे कल सामने मैंने वीडियो बनानी है चुप करके बैठा थी إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ولا بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات في مقعد صدق عند مليك
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان بسم الله الرحمن